السلام عليكم ليكيب لي رايدر، ان شاء الله راكم بخير. هاد لا فيديو جديده باش نوري لكم كيفاش تلوبريفي لا ترانسميسيون تاعك ما ابري ان لافاج. كي تكون غسلت الفيلو تاعك نيطوايتو بيان وغسلت لا ترانسميسيون تاعك كامل وديغريسيتها بيان ونشفتها ومن بعد نشفت كامل من الماء، ومن بعد لازم عليك تلوبريفي كامل اللي تما لي بارتي تاع لا ترانسميسيون، لي ديراير افون اريير، عندك لاكاسيت، عندك البلاطو تلوبريفي اوتوماتيكمون بلاشان، وعندك لي شيفتر شويه تما، وين لي كابل عندك وين لي كابل، وبيان سور وين كاين لي بيفو تاع لي ديراير زعما كيما هنا ولا هنا لي روسور هنايا، وين كاين قاع لي بيفو ديرلهم شويه لوبريفيون. عندك تاني هنا في الديراير افون تاني وين كاين لي بيفوتمون، عندك هنايا هنا دير وين الكابل، هذه هي. وما لازمش تخلي تسمى لا ترانسميسيون تاعك ماشي لوبريفي، على خاطرش مع الوقت تحت التوكسيد تفسد لك، تتصدد، تولي ما تدونيش مليح، باش تاني كي تبيدالي كلش ما تقدرش تسمع الاصوات والليبريفيكاسيون. بيان سور كاين لي برودوي سامبل، تقدر تستعمل الزيت تاع لي بياس ميكانيك ولا تشريها عند الكنكايري، ولا وخير تستعمل ليبريفيون سبيسيال تسمى بروفيسيونال، ولا كاين بليزيور راك تلقاهم عند لي ماغازان تاع لي فيلو. و بيان سور كاين دي برودوي كيما دبليو دي 40 هذاك ستان ديغري بونت ما تقدرش تستعملو باش تليبريفي لاشين تاعك، وكاع كاين دي برودوي واحد اخرين. هذه هي دوك نليبريفيو لا ترانسميسيون تاعنا. الحاجه الاولى نبداو بلاشين، هي الاولى تبدا تحكم ان بوين وتبدا تليبريفي منه، تسيي تليبريفي كامل لاشين. هكذا من بعد تزيد في لاكاسيت شويه، تجوز غير حاجه خفيفه برك بس، ومن بعد كي تدور لي بيدال تجوز ما تمشي مشي ليبريفيون تاعك. تزيد تليبريفي لي بيفو تاعك كيما قلنا في الدراير. عندك بون دير هنا شويه وين الروسور، تليبريفي هنا البوان هذا، عندك هنايا عندك البوان هنا وين كاين قاع لي بيفو تواسي لاغريس. عندك هنا كدا. نروحو للديراير افون، نواسي وين لي بيفو تاني. عندك هنايا شويه ماشي بزاف بيفو هنا هذا، تزيد لداخل هنايا كاين بيفو واحد اخر، كاين واحد هنا بون نستعملو هذه فيها تيب طويل. توجور ان بيفو فيه زوج بلايص تما هكذا. عندك هنا لداخل هذه هي، وتاني كاين هنا تاني بون هنا لداخل قاع كيما وين كي تجوز لي فيتاس، كيما وين البيفو تاع شغل كي تجبد الكابل
كي تابليكي لا طونسيون على الكابل. دوكا نديرو وين كاين الكونتاكت تاع الكابل مع البلاستيك تاع الدراير باش يقعد توجور سوبل هكذا. نواسيو هنا في الدخلة تاع الكابل باش كي نجوزو لي فيتاس ليبريفيون يدخل داخل. نواسيو تاني في اللونطري كابل هنايا تاع دراير افون. نليبريفيو هنا تاني لي شيفتور افون تاع لاكاسيت داخل هنا وين كاين لي بيفو تاع تما تاع هادوما لي مانات وكاع. درنا هنايا متواسيم من الجهة الأخرى تما باش دوك لوبريفيون يدخل لداخل، ومن بعد تما يقيس لي الكابل لداخل باش من بعد كي تما تجوز لي فيتاس ولا يكونوا فلويد لي فيتاس. نزيدو نديرو في الشيفتر تاع الدراير افون تاع البيدالي، نديرو من الجهة اليمنى كيما الأخر ونزيدو نديرو من الجهة الأخرى. مور ما تكون ليبريفيت لا ترانسميسيون تاعك كامل بيان، كامل لي بارتي تاع ترانسميسيون، واش دير تجوز لي فيتاس كامل في كامل لي بينيون تاع لاكاسيت باش تمشي كامل ليبريفيون. دوكا نحيو لو سوربلو تاع لوبريفيون تما الزايد، تجيب ان شيفون هكدايا شيفون ديرو تحت لاشان، دور لاشان تاعك باش تنحي الزايد. تزير شوية على لاشان سي بون. ثاني كي تنيطواي لا ترانسميسيون تاعك لازم تسيي تنيطوايها طري بيان باش من بعد كي دير لوبريفيون ما يتخلطش مع لاغريس اللي يسموها الكومبوي هذاك، وكان يكون وقع فيها من بعد كي دير اللوبريفيون تاعك راح يتخلط بها ما تولي شغل عجينه ما درنا والو. تسمى من بعد كي تبيدالي ولا هي المشكل كامل وراهو سيكو كي ما تكونش نقيه مليحه لا ترانسميسيون من ليبريفيا راح تابليكي عليها لا بريسيون بزاف كي تكون تبيدالي سورتو في الطلعات ولا مكانتش بيان لوبريفي راك رايح تفسدها وتما تنقص لها من مدى الحياة تاعها، تولي ما تشدش بزاف وتفسد. هذه هي خاوتنا، ان شاء الله نكون فدتكم بهذا لا فيديو اللي هي كانت ليبريفيكاسيون تاع لي بارتي تاع لا ترانسميسيون تاع الفيلو تاعك. كاش تساؤلات ولا خليو لي في لي كومونتير الاسئله تاعكم ان شاء الله نقدر نجاوبكم. وما تنسوش تابونيو في لاشين، كومونتيو، ديروا جيم في لاباج فيسبوك تاعي راكم تلقاوها في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو، وباش نزيدو ننشطو اكثر في المستقبل. وبور لا بروشين فوا ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. السلام عليكم.